مصر كانت معباية من الصهيونيين يلي جايين من إسرائيل، كانوا يجوا عدد كتير من السائحيين يلي عايشين في إسرائيل. مصر دولة إسلامية، ولكن مصر بتدعم إسرائيل. بطلع هيك بشوف كتابة عبرية. What is this? كتابة عبرية، يعني إلا شوي بدكم تمدوا لهم السجادة الحمراء كمان. معقول وصلت لهالدرجة تكونوا عبيد؟ بعتوا هويتكم البشرية للحيوانية، وبعتوا شرفكم، وبعتوا حتى جنسيتكم على مود شو؟ على مود الفلوس. وأول ما هم زتولكم الدولارات لسانكم طلع من حلقكم. أهلا وسهلا فيكم في فيديوهات جديدة وحلقات رهيبة. اليوم حابة أتكلم عن منطقتين يلي زرتهم في مصر، نويبع وطابة. أنا كنت في دهب، أخذت الباص إلى منطقة يلي اسمها نويبع. بدها مسافة وبنوصل إن شاء الله. أنا كنت قاعدة جنب الشوفير يلي كان سايق الباص. إحنا هلا بطريقنا رايحين ومتجهين على دهب. كل هاي المنطقة عبارة عن صحراء وجبال، جبال كتير هون. بدنا شغلة ساعة لحتى نوصل. وأنا قاعدة بالباص يعني بطلع هيك بشوف إن ما في كتير ركاب قلب الباص. يعني أنا نزلت من الباص وكان في حتى رجال كمان نزل هو من الباص، يعني أنا وهو نزلنا من الباص. كنت حامل الشنطة وماشية، والدنيا كانت كتير شوب، يعني يا الله كانت درجة الحرارة هيك شغلة 45 زائد. وانتو بتعرفوا في مناطق في مصر جدا صعب تلقط الشبكة على تليفونك. ما قدرت استخدم يعني تليفوني لحتى اشوف وين بدي اروح بالضبط، وما عرفت وين بدي اروح. يا الله صرت اروح يمين شمال لخبطت. الباص نزلني هون، انا ما بعرف وين بالضبط. حجزت كامب وهلا عم نقعد عم بدور على الكامب لحتى الاقيه. بشوف يعني هذا الرجال اللي نزل معي كان قبالي، ولا تخليني أمشي شوي هيك أسرع شوي وأسأله يعني وين بدي روح، أي منطقة، يعني أعطيه العنوان وبركي هو بيعرف. سألته عفوا لو سمحت فيك تساعدني، أنا بدي أروح على هالمنطقة. قال لي وين بدك تروحي؟ قلت له يعني بدي أروح أخيم، بتعرف وين محل واحد فيه يخيم؟ قال لي إيه أنا كمان رايح لهونيك. قلت له عن جد؟ قال لي إيه. عليهم رحنا مع بعض. نويبع هي منطقة كلها كامبات، في الواحد يخيم هناك، عرفتوا؟ اللي مفكر بده يكون لوحده بدون التليفون وبدون شبكة، وتكون انت معزول عن البني ادمين كلها، عن المجتمع كامل مكمل، بتروح على منطقة يلي اسمها نويبع، وهناك بالفعل بتروح بتستريح وبتخيم، يعني بتخيم قبال البحر. ونحن ماشيين ما بشوف لكم إلا فجأة على غفلة مشيوا معنا كلاب كتيرة. يا الله كان تقريبا فوق 5-6 كلاب. حسيت ان هدول الكلاب جاي يحموني. يا الله هيك انا اجاني هالاحساس. شوفوا هالكلاب بيمشوا معنا عم بيحمونا، تشلبوا فينا. صرت احكي مع الكلاب وهالقصص هاي وهيك. الكلاب وين ما رحنا عم بيمشوا ورانا، مش كلب واحد، كلاب كثيرة. ان شاء الله هذا اللي وراي، هذا اللي وراي هون متخبي، هذا ما بيحكي. تعال حبيبي تعال. فعملت اني رابورتاج مع هذا الرجال، خلينا يعرفنا شوي اكثر عن هاي المنطقة يلي في نويبع. هاي أنا أحمد سمير، اهلا وسهلا. مصر، كايرو، في طريق نويبع طابة، نص طريق نويبع طابة كده بين سوير. صار يتكلم حتى يقول نويبع وين تقع، يعني ايش هي الدول يلي بتكون على حدود نويبع المصرية. الأردن قدام كده هيكون طابة. فزقطت كلام من تمه وقال يعني اللي فوقنا إسرائيل. وبعد طابة على طول هيكون إسرائيل. اوكي إسرائيل، اللي ايه إسرائيل؟ قعدت هيك أفكر بيني وبين حالي، واو انت مصري وعايش في مصر، وانا سألتك ايش هي المناطق يلي بتكون على حدود نويبع، بتقوم انت بتحكي بتقول ان نحن موجودين جنب اسرائيل. وبعد طابة على طول هيكون إسرائيل. انا بصراحة
انصدمت. يعني قصدك انت اسرائيل ولا فلسطين؟ مشان افتهم يعني. قال لي لا لا لا، فلسطين فلسطين. اوكي. نويبع احنا اسرائيل ولا فلسطين؟ فلسطين. ايوه معلش ايه عندي. أنا فاهمة إن كانوا يجوا عدد كتير من السائحيين يلي عايشين في إسرائيل، كانوا يجوا على المناطق في نويبع. مصر كانت معباية من الصهيونيين يلي جايين من إسرائيل، كانوا يعني سائحيين مثل كل بني آدم. أبسط حاجة ممكن أقولها عن نويبع it's one of the most relaxing places ever you can ever see. بأي ناحية يعني؟ كل حاجة يعني الماين بيس، مش زحمة طبعا. البحر دي برضه حاجة عن نويبع، أنت ما ينفعش تيجي نويبع يومين أو 3. السلام عليكم. وصلنا وأخيرا. فإجا شخص الموظف اللي بيشتغل هنيك، أهلا وسهلا فيكي في نويبع، في عدة نوع من التخييم يلي انتو فيكم تختاروها. قال لي إذا بدك تاخدي أفخم تخييم بيكون فيها مكيف بدك تدفعي هالقد، إذا بدك تاخدي خيمة بدون تكييف يعني أكيد السعر رح يكون شوي أقل. بدي يعني الخيمة عندكم يلي بيكون فيها تكييف. قال لي الخيمة واحدة على يوم واحد $70. $70 على ليلة واحدة. قال لي ايه مدام. اوكي. ودي طيب بالخيمة اللي بدون تكييف بتدفعي $25. من $25 ل $80 مبلغ كتير كبير يا الله. فأنا شو قلت له طيب بدي خيمة بدون تكييف، خلص فينا أنام يعني بدون تكييف وبدون ما يكون الهواء بوجهي وهالقصص هيك. خلص بروح بتصبح بصير باردة، جسمي ببرد وخلص يعني بزبطها. أنا هلأ قعدت هون مشان أستريح وأستعد لبكرة. يعني المنطقة هون القعدة فيها كتير كتير حلوة، فقلت يعني إني هلأ أنا ارتحت بدي أفطر واكتشف المناطق الحلوة. كان في منطقة الضيوف بيقدر يروحوا لهونيك ويقعدوا. طلعت هيك دراج تك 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 تك. أصل هذا المحل بجنن بيعقد والله العظيم. أحلى المناطق يلي في مصر هي منطقة يلي اسمها سينا. طلعت هيك من فوق لتحت، صرت أطلع على الجمال اللي موجود في نويبع. وقت ما شفت نويبع قلت واو ما شاء الله، أنا وين يا الله، أنا وين موجودة هلأ؟ معقول أنا في مصر؟ ما شفت هيك أشياء هيك رهيبة، أشياء رهيبة في مصر. يعني رحت على الجيزة ولوكسور واسكندرية وحتى رحت على الساحل وما شفت هذا الجمال اللي شفته أنا هلأ في نويبع. وحتى منطقة نويبع كلها كانت نظيفة يا الله. فأنا يعني صار عندي فضول، حبيت أعرف إني ليش نويبع من واحدة المناطق في مصر كتير نظيفة. كان في هذا الموظف اللي بيشتغل هنيك قعدت أسأله، فهو شو حكى لي؟ قال لي بصراحة نحن موجودين على حافة الحدود إسرائيل، وكان في فترة من الفترات كان يجي عدد كتير كبير من السائحيين يلي عايشين في إسرائيل، كانوا يروحوا على المناطق يلي مثل نويبع ودهب حتى. اوكي يعني لحظة شوي، انتو منطفين نويبع علشان الناس السائحيين يلي عايشين في إسرائيل؟ قال لي ايه. واو. حكيت هيك بيني وبين حالي ما شاء الله، يعني مصر دولة إسلامية ولكن مصر بتدعم. انتوا عرفتوا شو؟ طيب كيف هيك يا الله؟ كيف؟ أنا ما عم بفهم الموضوع. كيف دولة إسلامية وجايين تدعموا إسرائيل؟ عادي بدكم تدعموا إسرائيل روحوا يدعموها. ولكن الشيء اللي ما بحبه هو إني وقت ما المصريين بيقعدوا بتظاهروا إن هم بيوقفوا مع الفلسطينيين بس، ولكن بيعملوا أشياء من تحت الطاولة. بس بعدين فجأة من دون أي سبب بطلع هيك بشوف كتابة عبرية. What is this? كتابة عبرية. سألته لهذا الموظف قلت له ليش عندكم انتو كتابة عبرية إذا انتو بتستخدموا اللغة العربية؟ قال لي ايه انا حكيت لك ان كانوا يجوا لعنا سائحيين من اسرائيل صهيونيين يعني، وحبينا نزين حتى الطاولة بكتابة عبرية علشان شو نرحب فيهم اكتر هيك بالسائحيين. اوكي يعني انتو زبطتوا وزينتوا بهاي المنطقة يلي انتو موجودين فيها في نويبع. انا كنت بستوعب الموضوع لو كان في كلمات بالعبري وكلمات بالإنجليزي وكلمات بالصيني وكلمات بالعربي، ولكن بتقوموا انتو يا أهل مصر بتزينوا
بدهم يعني إلا شوي بدكم تمدوا لهم السجادة الحمراء كمان. يعني معقول هذا الشيء اللي قاعد أنا عم بشوفه؟ معقول؟ هاي أول مرة بحياتي بزور دولة عربية مسلمة بتدعم الأشخاص التانية. أنا هذا الشيء ما شفته يعني بغير دول عربية. فجأة من دون أي سبب شو بيحكي لي؟ أحسن شيء صار فينا نحن هون في مصر إن الصهيونيين دخلوا لعنا على مصر وخص نص فاتوا على نويبة. أوكي، انت شو قاعد عم تتكلم يا رجال؟ معقول وصلت لهالدرجة تكونوا عبيد؟ انتوا بعتوا وطنكم وبعتوا شرفكم وبعتوا حتى جنسيتكم على مود شو؟ على مود الفلوس؟ فأنا بسأله يعني ليش أحسن شي صار بحياتكم إني الصهيونيين السائحيين فاتوا لعنكم على مصر؟ قاعد يحكي لي لإني قاعدوا يرشونا رش بالفلوس. قاعد عم بفكر صورة إني كيف قاعدين هم يرشوا الفلوس، يعني هيك يلا روح هيك خد انت هال $100 خد انت إلك $100 وانتوا وجوهكم صايرين مثل الكلاب. يعني بتعرفوا الكلب وقت ما هيك يمد لسانه وقت ما يكون جوعان هيك نفس الشيء. انا هيك اجا صورة بدماغي، واول ما هم زتولكم $1 لسانكم طلع من حلقكم. هيك انتوا صرتوا بعتوا هويتكم البشرية للحيوانية. فأنا لايك إني قلت الله يلعن الساعة اللي إجيت لعندكم عن نويبة، لأني بصراحة جيتي لهونا عن جد بالفعل. يعني ما بتستاهلوا الواحد يجي يخيم عنكم، ما بتستاهلوا انتوا ان $1 اللي عندي اجي ازت لكم اياه تاع هالكلام اللي انتوا بتيجي بتتكلموه. انا انصدمت من هذا الشيء اللي قاعد اسمعه. انت واثق من هالكلام يلي قاعد انت تتكلمه؟ قال لي ايه واثق. صحيح كلامه 100%، لأني وقت ما بشوف إني كيف قاعدين مزينين باللغة العبرية فأكيد يعني بقدر أفتهم. صحيح كلامه 100%. شوي حزنت من الكلام اللي تكلمه هو بصراحة. يعني وصلت لهالدرجة إن مصر مجوعيتكم لحتى إنتوا وصلتوا لهالنتيجة إنكم تبيعوا شرفكم ووطنكم علشان الفلوس. صرت هيك أفكر إني طيب أوكي، أنا هلأ موجودة في نويبة، إذا أخذت السيارة ورحت على الحدود شو بلاقي عجب؟ خلينا أروح أكتشف المنطقة. بكرة إن شاء الله رح أروح على طابة وما رح يكون في أي مخلوق موجود هناك. وقفت زيارة السائحين يجوا على منطقة نويبة لأني بسبب الأوضاع يلي صارت الحرب بين فلسطين وإسرائيل منعوا الأجانب يجوا على هالمناطق هاي. بالفترة يلي أنا كنت موجودة في نويبة قبل بشهر مدري مين أي دولة زبطت صواريخها، وهي الصواريخ على أساس تروح على إسرائيل، وواحد من الصواريخ نزل وين؟ نزل بشقفة نويبة بين نويبة ودهب وعمل انفجار كتير كبير، وحتى البيوت اتزحزحت من أرضها، شبابيك البيوت وقعت على الأرض وانكسرت، في منهم اتصاوبوا كمان. فعشان هيك قررت الدول الأوروبية تمنع السائحين يروحوا يزوروا منطقة نويبة وحتى دهب. المهم تاني يوم أنا مجهزة حالي رايحة مع هذا الرجال بالسيارة. هلا هذا الميكرو الصغير ياته رح ياخدني على طابة، مسافة شغلة نص ساعة بكون هناك. let's go and discover these places. ونحن ماشيين بالسيارة فجأة وقف شوفير السيارة ونزلنا يعني من السيارة وقال لي يعني شايفة هذا البحر اللي موجود هون؟ عامل هيك على رسمة الجمجمة، يعني مثل راس، عامل مثل راس الجمجمة الدماغ. يعني هو قصده شايفين البحر اللي هناك شكله هذا المنظر مثل الدماغ يعني اللي فيه هنا دماغكم، عرفتوا شو؟ فقال لي هاي المنطقة جدا منطقة سياحية ومنطقة رهيبة، والسائحين كانوا يجوا لهون يتسبحوا من هالقصص هاي وهيك. المهم ونحن ماشيين مرينا بالصدفة من جزيرة صغيرة، وهي الجزيرة كان فيها القلعة، في هون قلعة بالنا، وهاي القلعة هي قلعة صلاح الدين. هاي بس الواحد يطلع لها هيك بطلوع، ومن فوق فيكم تشوفوا القلعة كاملا. يعني القلعة جاي على البحر،
كأنه هي جزيرة لوحدها. وقعد هو يتكلم شوية مين هو صلاح الدين من التاريخ والقصص هي وهيك. هياتنا بدأنا نتقرب أكتر على المنطقة يلي اسمها طابة. فكان في تشيك بوينت، كان في مدري 4-5 تشيك بوينت. هاي التشيك بوينت لازم تمرقها عشان توصل تمرق يعني تروح على طابة. هلا رح نعبر المعبر يا أخوان. وتشيك بوينت عبارة عن إذا بدك تمرق لازم تفرجيهم جوازك. إذا بدك تفوت على طابة رح يكون في سيكيورتي عدة مرات، ولازم حتى هم يعني بيجوا بيسألوكم أسئلة، يعني أنتوا ليش شو جايين تسووا هون بهالمنطقة، في عندكم حدا بتقربوا لأشخاص معينة، هل عجب رح تتركوا مصر وتكملوا على إسرائيل ولا شو الموضوع. وعادي هم يعني خشيت يعني فوتوني، أكيد بدهم يفوتوني جوازي، أنا أوروبي. خلصنا من التشيك بوينت، السيارة بعدها عم بتسوق. بتطلع هيك يعني بتطلع على اللوحات، بشوف هيك لوحة كتير كبيرة مكتوب عليها إني ويلكم تو طابة، مدري شو، أهلا وسهلا فيك في طابة. ونحن هيك ماشيين بالسيارة طول الوقت يحكي لي المصري نزلي الكاميرا، هون ممنوع تصوير زوزو، زوزو ممنوع تصوري هون، هاي مناطق جدا حساسة، ديري بالك تصوري، اوعك تصوري هون. ولكن لفت نظري شغلة واحدة، قعدت أطلع هيك على الشارع ولا أي سائحي كان موجود في طابة. بشوف في كمية كتير كبيرة من الشرطة موجودين هم في طابة. أنا عاد أقرب هيك يعني حتى عاد أضحك هيك عيوني العمى، هل عجب هذا الشيء اللي أنا جاي أشوفه صحيح؟ طابة معبى مليانة من الشرطة، عددها كانت كتير كبير على عدد النمل يا الله. فأنا لايك قاعد أفكر بيني وبين حالي لايك لحظة شوي، ليش في عدد كتير كبير من الشرطة والعساكر قاعدين حاميين هاي المنطقة؟ هل هو عجب انتو جايين تحموا إسرائيل؟ ليش وقت ما كنت في غير مناطق في مصر، يعني أنا لفيتها مصر كله كامل مكمل، ليش ما كنت أشوف عدد كتير كبير من الشرطة موجودين هنيك بهالمناطق مثل الجيزة، لوكسور، اسكندرية، شرم الشيخ؟ ليش أنا قاعدة أشوف شرطة معباي هون بهاي المنطقة يلي تكون على الحدود الإسرائيلية؟ هل هو عجب انتو جايين تحموا إسرائيل، ولا هل عجب انتو جايين تحموا منطقتكم وخايفين إن إسرائيل تتهجم على منطقتكم؟ لو كان عن جد الموضوع إنه انتو خايفين إن إسرائيل تيجي تحتل مصر، ما كنتوا زينتوا انتو نويبة كامل مكمل للسائحيين يلي جايين من إسرائيل. انتو من مصر، انتو مصريين، دولة إسلامية. أنا ما عم بفهم الموضوع على عدد ما كان في شرطة موجودة هنيك فوق. أنا انصدمت، لكن صدمت يا الله انصدمت. طب ليش الشرطة مش موزعين بغير مناطق في مصر؟ أنا هلأ قاعدة أفتهم ليش في عدد كتير كبير من المصايب يلي قاعدة تحصل في مصر. الوحيدة كدولة عربية بتشوف في عدد كتير كبير من النصب. بسبب إيش؟ بسبب الشرطة ما موجودين في كل مصر، بس موجودين في هاي المنطقة يلي اسمها طابة. ما عندهم هذا الوقت يروحوا يشوفوا شو البني آدمين يلي عايشين في مصر، المصريين، شو قاعدين يتصرفون مع السائحيين أو قاعدين يتصرفوا من النوع الإجرام. نكون واقعين ونتكلم الصراحة. أنا ما بحب ألف وأدور، بحب أحكي الدغري. إذا شفت شي بتكلم عنه. أنا هلأ قاعدة أفتهم ليش مصر موجود فيها كمية النصب، لأن انتو يا شرطيين جايين تحموا هاي المنطقة، بس ما عندكم وقت تروحوا تشوفوا شو البشر قاعدين يتصرفون. فأنا يعني بالنسبة لي لايك قلت له للشوفير بتعرف شو، خلاص خلينا نطلع من هاي المنطقة اللي اسمها طابة. ويعني ما كان في كتير أشياء اللي قدرت أصوره. نحن هاي طلعنا من طابة، عم نرجع هلأ برجوع لحتى وين وصلنا، على محل الخيام. وهون بتكون خلصت رحلتي في نويبة وحتى طابة.
وهذا كان آخر فيديو إلي في مصر. فإذا عجبك هذا الفيديو لا تنسى يا صديقي تضغط زر اللايك وتشترك بالقناة تبعهم تحت عشان كل ما أحط فيديوهات جديدة تحضروني فيها. بشوفوشكن على خير في فيديوهات جديدة وحلقات رهيبة. باي باي.